وإذ البشائر لم تحن أوقاتها فلحكمة عند الإله تأخرت، سيسوقها في حينها فاصبر لها، حتى وإن ضاقت عليك وأفقرت. وغدا سيجري دمع عينك فرحة، وترى السحائب بالأماني أمطرت، وترى ظروف الأمس صارت بلسما، وهي التي أعيتك حين تعسرت. وتقول سبحان الذي رفع البلاء، من بعد أن فقد الرجاء تيسرت. إذا دعوت الله فأحسن الظن بالله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.